نحن اليوم بقلب البترون وتحديدا من ال Diaspora Village بال Capitale de Noël، عم نشوف اجواء العيد والزينة الميلادية، وحنسال العالم برايهم شو اللي بيميز البترون عن غيرها بموسم العيد. مشوا معنا. جو العيلة اللي فيها، الزينة الحلوة والجمعة الحلوة. اول شيء انا بترونه ومن ضيعه اسمها كفر حلدا، so it's an amazing village صراحه. بس جيت لهون بتحس حالك you're not from here يعني، so honestly. الزينة الحلوة وال vibe الأحلى. والله الزينة حلوة والحلو الجو وكل شيء، وفي أكل كتير وكل شيء حلو. بتعقد البترون. زينتها كتير حلوة، مرتبة، نظيفة. البترون بتحسيها مثل جو عائلة عن جد، لأنه الميلاد هو جو العائلة، فهون بتلاقي كل الناس من كل المحلات ومن لبنان ومن برات لبنان بيجوا لعنا على البترون وبيعيدوا معنا. فأنا من البترون وبقول لكل العالم إنه نحن ناطرينكم بال Capitale de Noël.